ازيكم عاملين ايه؟ النهارده فيديو للفنانين اللي بترسم على برنامج سكتش بوك، لاني عارف ان انا مقصر معاهم جدا. فيديو النهارده هنعلمك ازاي ترسم الشعر. الموضوع بسيط جدا، هيحتاج منك بس شوية تدريب بسيط. الفيديو طول معايا جدا وانا برسم، فهسيبكم مع الفيديو عشان ما اطولش عليكم. وبفكر اشرح برنامج تاني غير برنامج سكتش بوك نرسم عليه، فاكتبوا لي تحت في الكومنت عاوزين برنامج ايه ممكن نتكلم عنه. صح، قبل ما انسى، ما تنساش تنزل النتيجة بتاعتك على ستوري على الانستجرام وتعمل لي منشن. هسيب لكم اللينك تحت في الديسكريبشن، ويلا بينا نبدأ.